وبداو تقطع في تيران الرباط، والمغرب ما بقاش قادي ينظم والو. هادشي اللي قالو صحفي تونسي، ولكن اجي تشوفوا الفضيحه اللي طاح فيها هو والرد الصادم من ولاد بلادو ليت. واحد المراسل تونسي سميتو حمزه الطياشي خرج بتصريح غريب للقناه التونسيه، قال فيهم باللي التيران الرباط فيه روينه، وباللي الضوء تقطع في المركز الاعلامي والصحفيين ما لقاو فين يجلسوا. السيد صور الوضع بحال اللي راح فوضى وكارثه، وحاول يبين ان المغرب ما مستعدش ينظم كاس افريقيا. ولكن اجي نشوفوا الواقع بعينينا. اول حاجه الماتشات دازوا، والنقل التلفزيوني كان خدام بجوده عاليه، والندوات الصحفيه دازوا في الوقت ديالهم بلا حتى مشكل تقني. السؤال المطروح هو كيفاش الضوء مقطوع والكاميرات كتشد الماتش بجوده 4K والعالم كيتفرج؟ الحقيقه هي ان هذا الكلام كان مجرد هضره خاويه وكذوب ما عندها حتى دليل ملموس. والمفاجاه الكبيره هي ان اقوى رد جا من عند التوانسه نيت. المدرب سامي الطرابلسي شكر البنيه التحتيه وقال الملاعب ممتازه، وزايد عليها صحفي تونسي اخر سميتو وائل فطوش رفض يدخل في هذه الحمله وكتب تدوينه قال فيها ما غاديش نكون بوق للحقد. السيد شكر التنظيم ومستوى ملعب الرباط اللي وصفوا بانه في مستوى الملاعب الاوروبيه الكبيره. في الخلاصة المغرب غادي في الطريق الصحيح حل تنظيم 2025 ومونديال 2030، وهاد الهضرة ما كتزيدنا غير إصرار. إلا عجبك الفيديو وتأكدتي من الحقيقة خلي لايك واشترك في القناة باش يوصلك الجديد ديما. تهلاو.